بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بكم متتبعي الكرام في قناة كورة انفورماتيك جلوبال. حصة اليوم سنتعرف على ميزاجور السيستم. ما هو الميزاجور؟ قلنا الميزاجور يعني كنهضرو على الميزاجور كنهضرو على السيكوريتي انفورماتيك. ملي كنتكلمو على لا سيكوريتي انفورماتيك ضروري ما نتكلمو على ميزاجور. هاد الميزاجور تيكون في السيستم يعني في الويندوز. باش نديرو هاد الميزاجور يعني خاص يكون عندنا الويندوز فيرسيون ديالو دوريجين زائد فيرت لونتي فيروس. جميع لي زونتي فيروس خصوصا اللي كيكونوا بايونت يعني بالفلوس تكون عندهم ميزاجور، لان كتكون دائما كيكون جديد، كيكون ميزاجور من السيرفور. دونك نشوفوا ملي كنتكلموا على لا سيكوريتي كنتكلموا على ثلاثه المسائل. كنتكلموا على لا كونفيدونسياليتي يعني يعني الكونفيدونسياليتي يعني لي دوني سوكري، يعني ما كيطلع عليهم حتى شي واحد، ما كيطلع عليهم كريبتين. لا ديسپونيبيليتي يعني لي دوني ديالنا ديسپونيبل 24 sur 24. زائد الانتيغريتي يعني لي دوني في السيرفور يعني ما موديفينش، يعني ممكنش ما يتموديفاش ابار ريزون. هذا هو الميزاجور. بالنسبه لي ديرنيير ويندوز اللي فيهم لي ميزاجور، عندنا ويندوز 7 باغ اكزومبل، ويندوز سيرفر 2008، ويندوز سيرفر 2012. اما قبل ويندوز سويت ولا ويندوز اكس بي باك 2 ولا باك 3 عندك فيهم لي فايل. زائد كنتعرفوا على هاد ما يسمى بويندوز ديفندر، هو انتي فيروس يكون ستاندار في ويندوز فيستا وفي 7، تيشارج غراتويتمون. مي لي بريفيرابل لي زونتي فيروس اللي كيستخدم الشركات، كاين عندنا كاسبيرسكي، عندنا سميتو الرجيم، عندنا كاسبيرسكي اي سيمانتيك. هاد سيمانتيك كاينين فيديو فيرسيون كليون وفيرسيون سيرفور. دونك بين هادو مثلا عندنا انا عندي افاس، غندير دوبل كليك نشوفوا الميزاجور، لان الميزاجور ديال لونتي فيروس خاصني ضروري نديرو انا، ولا ما كان البيسي فيه لي مناص فيه سميتو في مشكل ديال الفيروس، هو اوتوماتيكمون كيدوموندي من عندي لي ميزاجور. فوالا ميزاجور ديالي هنا او باز دو دوني فيرال، ندير مع جوغ. اذا كان عندي ديجا لونتي فيروس ديجا يفيكتي لي ميزاجور، ما غاديش يعاود يطلبها مني. الا ما كانش راه غادي يطلب مني اوتوماتيكمون، غادي يلونسي لي انا ميساج غادي يطلب مني لي ميزاجور. فوالا كيف ما كنلاحظوا تيليشارجمون دي فيشي، تيليشارجي لنا لي فيشي ديالنا من السيرفور. حتى ان الويندوز اذا كان نسخه انتيغري يعني اوريجينال كيدير هو لي ميزاجور اوتوماتيك، ولكن كنأكتيفيهم انا. دابا نشوفوا كندخلوا سميتو بانو كونفيغوراسيون، سونتر سيكوريتي، هنا ويندوز، عندنا ويندوز ابديت. دونك هنا انا ديجا ديزاكتيفيت، عندي بروبليم ديزاكتيفيت لي ميزاجور. كنشوفوا لي ميزاجور هنا ديجا انستالي عندي هنا. دونك هادو ديرنيير ميزاجور اللي تيفيكتيو عندي هنا اوتلوك. انا ديال لي بروغرام كاملين لي ديرنيير ميزاجور. كما كنشوفوهم هادو كاملين لي ميزاجور ديال السيستم. دونك هنا هادو هما لي بارامتر
ديال ميزاجور هما هادو. هنا كنجي كنختار لا ناتور ديال ميزاجور اللي بغيتي. هنا انستال ميزاجور اوتوماتيكمون ريكوموندي تيليشارجي ميزاجور، ولكن خليني انا اللي نختار ميزاجور اللي مناسب ليا. هنايا تيليشارجي لي ميزاجور مي ليسي شوازي سي مي كونفيان دو لي انستالي، يعني تيليشارجي لي ميزاجور ولكن خليني انا نختار لي ميزاجور اللي مناسبين ليا نانستاليهم. انا ريشيرش لي ميزاجور، يعني نبحث على لي ميزاجور، ولكن خليني انا نختار لي ميزاجور اللي نتيليشارجي ونانستاليهم. انا نو با تيليشارجي نو با ريكوموندي، لان عندي مشكل هنا في البيسي حاليا ما ماكتيفيش الميزاجور. ملي غيتاكتيفي انا غادي تعطيني ميساج هنا، يعني اشاك يتاندغ ديال لورديناتور غادي ابري لا فيرميتور دي سيسيون مع السيرفور غادي ايفيكتي اوتوماتيكمون لي ميزاجور راسو، لان ولا خصكو انا ملي غنكون مكونيكتي يعني مع الانترنت متصل بالانترنت غادي ياخذ لي ميزاجور من السيرفور. واخا كتسد السيسيون، كتسد السيسيون مع السيرفور ديال الكونيكسيون، كتفتح السيسيون ديال لي ميزاجور. حنا دابا عرفنا هذه كيفاش الميزاجور، وشفنا لونتي فيروس. او باقي غادي كيدير لنا ميزاجور. نرجعو للفيشي ديالنا كيسكو ويندوز ديفوندر. حنا عرفنا ويندوز ديفوندر قلنا هو انتي فيروس غراتوي اما تيليشارجي، وهو اصلا كاين هنايا في بار ديفو في الويندوز. كنشوفو دابا نتعرفو ملي كنهضرو على ميزاجور كنهضرو على لي سوفغارد. لي سوفغارد شنو هما لي سوفغارد؟ لي سوفغارد هي كنكوبي دوني، كناخد دوني ناخد كوبي على داك لي دوني اللي عندي، هادو الوثائق وهاد لونسومبل ديال الخدمه اللي كندير عندي هنا كتسموا هادو لي دوني. ملي كندير عليهم انا كوبي هنا باش كنسوفغارديهم. ملي كنسوفغارديهم فين كنسوفغارديهم سواء في كلي يو اس بي او في سي دي روم او دي في دي، كتسموا هادو لي سيبور دو ستوكاج. عندنا سي دي روم دي في دي كلي يو اس بي او سيرفور ناس ستوكاج اريا نيتورك. هاد السيرفور تا هو هذا كنستخدمو فيه، يعني سيرفور فيرتوال كنستخدمو فيه هو لي ستوكاج، كنسوفغاردي فيه لي دوني ديالنا. وتا السوفغارد فيه تا هو انواع، كنسوفغارد بارسيال و سوفغارد كومبليت، يعني جزئي او كامل. هنا كنتعرفوا على الباكاب او ريكيبيراسيون. الباكاب كيكون هنا في لينكس كيتسمى الباكاب او ستوريج. عندنا لوجيسيال هذا از يوز تو دو باكاب، هم هذا لوجيسيال كنستخدموه باش نريكيبيريو لي دوني ديالنا اللي مشاو مثلا عندك اليو اس بي وتانفيكطات بفيروس وبغيت ترد هاد ريكيبيري. اذا كنانستالي هذا هو لوجيسيال غراتوي ما كيحتاج للسيريال، كنريكيبيري بيه لي فيشي ديالي بيغ دي، يعني سواء في الكلي يو اس بي سواء في البيسي ديالي. عندنا سوفغارد دون الكلاود. هاد الكلاود هذا سميتو سيرفور فيرتوال، هذا كيكون في لي داتا سنتر كتسوفغارداو فيه لي دوني ويسوفغارديهم لادمين. اذا ها هو هنا ايرور عن كوني دازتنا هنا ميزاجور. اذا هنا ميزاجور تيفيكتيا موقع ما محتاجينش دابا هنا الميزاجور. افوزيت بروتيجي ميم سي انا داير انا انتي فيروس غراتوي، ولكن مؤخرا خدمت به انني كنت خادم يعني خدام بكاسبيرسكي بالسيريال ديالو. مؤخرا تسالت ليه الفيرسيون ديالو عام ما عند خدام بهذا، ولكن نرجع للسيمانتيك. ما ننصحكمش انا تخدموا بانتي فيروس غراتوي، لان كيكون كيديتيكتيش كاع لي فيروس او لي تروجان اللي كيكونوا ملونسي لينا شاك فوا، يعني كيجيني من الانترنت كيكون لونساو لي فيروس اللي ما كي انديتيكتابل ولي سبام اللي ما كيديتيكتيهمش لونتي فيروس.
هذا هو مكان. في الدرس ديال اليوم ديال الميزاجور عرفنا لغة الميزاجور، يعني كيخلي لي الاورديناتور ديالي دائما اجور، يعني هو موين من موين سيكوريتي ميزاجور وسوفغارد ديال لي دوني. نجيو نشوفو هنايا سوفغارد. ملي كنتكلمو على الميزاجور ضروري نتكلمو على سوفغارد، بوطون دروات في الكلافي بروبريتي. نجيو هنا بروتيكسيون سيستيم. نعطيو لا دات ديال اليوم، لا دات ديال اليوم لو 2 جوان 2018. فوالا نكري بوان دو ريستوراسيون. يعني كتاخد بعض الوقت. القناة ديالنا يعني كون انفورماتيك جلوبال اهم دابا اهم يعني الدروس اللي متوفره فيها حول لا سيكوريتي انفورماتيك والبيروتيك، البيروتيك الاكسل وورد باوربوينت. اما من بعد نتفرعوا لدروس اخرى في البروغراماسيون، شوفوا في لا سيكوريتي او نيفو بروغراماسيون فيجنير وسيزار، ونشوفوا ديفلوبمون HTML5 PHP CSS الباز دو دوني ماي سكيل اوراكل. من بعد نشوفهم ان شاء الله. دابا اللي انتريسي دابا اللي مهتمين به هو لا سيكوريتي. فوالا هنا دابا تكريات لينا كما كنشوفوا هنايا اكتيفي بروتيكسيون سيستيم اكتيفي. دابا نكونفيغوري هنايا نجيغي ليسباس هادي سيبريمي لي بوين. نشوفو هنا ريستوري لي بارامتر. هنا شحال نعطي لا طاي 4 جيجا، لا طاي 10 جيجا، اذا 4% اللي واخده هنايا في كرياسيون ديال السوفغارد. دونك هنا لبغيت نريكيبيري كنشوف ديرنيير بوين هي هادي اليوم. اذا اخر بوين ريستوراسيون تيفيكسيت 21/5/2018. اذا هنا غنانيلي هادو لي بوين ريستوراسيون كنحتاجوهم، يعني من بعد وقع شي مشكل منا حنا دابا يومي الا كنا كنديرو دو طون زون طون كنديرو الميزاجور السيستيم وكنديرو السوفغارد، ما غنخافوش من سميتو ما نخافوش من المشاكل ديال لي فيروس. دابا هذا هو مكان. نشكركم على المتابعه ديالنا في هذه القناه، نرجو منكم والمشاركه اسفل الفيديو والضغط على زر ابوني وكتابه التعليقات ديالكم. الا كان شي سؤال او هذا طرحوه في التعليقات ديالكم ونجاوبكم ان شاء الله. كان معكم هنا استاذ محمد واضح، وشكرا لكم على المتابعه.